يسعد لي مساكن يا أحلى متابعين، أهلا وسهلا فيكن، نورتوا القناة. وهي على طلب المتابعين الحلوين رح نزلكن طريقة المكدوس. بسم الله، رح نبدأ شغلنا اليوم. أخذت 10 كيلوات بانجان، هذا نوع البانجان يلي أخذته الأحمر. يلي عايشين بتركيا أكيد بيعرفوا ما في غير نوعين هالبانجان، الأحمر والأسود. للمكدوس هذا أطيب بكتير. ما بعرف إذا متذكرين البانجان يلي كان بسوريا كانوا يقولوا له البانجان الحمصي، هو أكوس نوع للمكدوس بس نحن بتركيا مفتقرينه. مثل ما شفتوا شلت القمع وحطيتهم بالطنجرة، طبعا على وجبتين سلقتهم، مو كل 10 كيلوات لأنه طنجرتي ما بتسع 10 كيلوات، يفضل على وجبتين. أكيد عم بتشوفوا كيف عم صب عليهم المي الباردة من الحنفية مباشر. رح غطيهم بصينية بحيث ما تسكر كل حواف الطنجرة، وتقلتهم بتقليلة حتى يغطس الباذنجان ويرتفع مستوى المي. سألتوني كتير على موضوع الباذنجان قديه بده غلي. ما في موعد، لا تتأيد بموعد أبدا. بعد ما يغلي بربع ساعة بتبلشي بتراقبي الباذنجان بهالشكل، كل شوي تشيلي من عنه الغطا، مو غطا يعني يسكر البخار، الغطا التقلي يعني اللي متقلتيه فيه، وكل شوي بتفحصيه بهالشكل هاد. وتقليب الباذنجان بده يكون بالمعلقة الخشب لأني ما لها حواف، غير معلقة رح تجرح الباذنجانة أكيد. مثل ما نكون شايفين عم بقلب من تحت لفوق، لأنه ممكن يكون في بعض الباذنجانات من فوق ما يعني يجيها مي كتير. الأفضل إنك تضلي عم تقلبيه مشان يتناسق كله بشكل واحد. والعلامة يا حبايب، بس ضغطتي على راس الباذنجانة مثل هالشكل وضغطت معك كبست، خلص حاجتها. طفيت الغاز، فضيت المي بالمجلة، طبعا أنا هون فاتحة المي الباردة، ما بصب المي سخنة بالمجلة. بعد ما كبيت كل المي السخنة كتيت عليهم مي باردة. شوفوا كيف الباذنجانة أخذ سويان مناسب جدا. يمكن البعض يتساءل إنه ليش ما خليت الغطا الباذنجانة وقطعت بس العود. لا، أنا بفضل إنه الباذنجانة كلها تنسلق روح واحد وبيضل أبيض وبيضل على لونه الطبيعي، وحتى البقايا من الغطا بقشرن قشر، ما بيأثر أبدا. هلأ المرحلة ما بعد السلق هي تمليح قلب الباذنجان. مثل ما انكم شايفين بالسكينة بنجرحها جرح متوسط، مولى الأخير ديروا بالكم مشان ما وبالكبس تفتح كلها. اللون مثل ما انكم شايفين روعة. معلقة ملح صغيرة بنحطها في قلبه، ولو كتر الملح لا تاكلي هم أبدا، كله رح يصفي وقت الكبس. هذا السلق المناسب للباذنجان، لا مستوي كتير مهتري ولا قاسي. سلقتيه صح، شغلك كله صح. كتير ناس سألوني إنه ليش ما بتقطعي راس الباذنجانة. غلط. ليش؟ لأنه الباذنجانة كلها بالكبس رح تفتح ورح تهتري، ما رح يضل لها قوام أبدا. هلأ هيك عم صفن أنا بمصفاية. المصفاية بدها تكون بلاستيك حصرا، استانلس بعدو عنا. كل ما كانت مصفايتك شبكة واسع كل ما كان أفضل لشح المي. هلأ أنا حاطة سحارة هي تبعت صراحة فريز، غسلتها منيح طبعا، وحطيت قماشة نشافة يعني المهم تغب المي ناشفة تماما، وصفيت عليها الباذنجان بهالشكل. وهي المرحلة المهمة، 20 كيلو مي كبست الباذنجان. بعد 24 ساعة تاني يوم فتحت عنهم، غيرت النشافة تبعيتهم، وشوفوا كيف صاروا ما أحلاهن. النشفانة شلتها، واللي لسه بدها كبس رجعتها. حبايبي بحب أنوه على شيء، لا تتقيدي باللي بيقولولك يا الناس، انتي عندك حواس وعندك نظر. شوفي انتي لازم تنشف الباذنجانة تماما. الكبس استغرق معي 48 ساعة مع التفقد، يعني تفقدتن مرتين، وبضل عندي هاي الوجبة يلي شايفينها هون بالصحن. هاي رجعت كبستها، طولت معي نهار كامل كمان لحال. يعني مثل ما ذكرت إنه لا تتقيدي، أنتِ استخدمي حواسك ونظرك أهم شيء. رجعت كبستهم هدول بهالشكل هاد. كونه إنه بقيان عليهم شوي حطيت لهم قنينة مي وزن 5 كيلو، ورجعت كمان تقلتهم ب5 كيلو.
لل10 كيلوات أخدت 8 كيلوات فليفلة، 5 كيلوات حلوة و3 كيلوات حدة، خلطتهم مع بعض طبعا بعد الغسل وشيل البذر. درتهم عند الخضرجي، هو عنده ماكينة تمام، هو يعني هي شغلته. جبتها على البيت بحالة وحطيتها بهالشكل مثل ما انكم شايفين على غربولة على مصفاية وتحتهم طنجرة، وفتحتهم وعصرتهم. بعدين رجعت حطيت قماشة ناشفة تغب المي، وبدك تضلي على مراقبة وإنك تغيري القماشة، أهم شي هذا أكبر سر لتنشيف الفليفلة. طبعا بنحط نحن ملح ما بننساه أبدا، وما بنكتر مشان ما يملح معنا البانجان اللي هو المكدوس. تمام. أكبر دلالة على إنه الفليفلة حاجتها تمام صارت بتتقل على المعلقة، مثل ما انكم شايفين بلشت تتقل على المعلقة، شايفين كيف؟ يعني تتلبس. ال8 كيلو رح زينهم قد ايه طلعوا؟ 800 جرام و40. هاي الفليفلة. وراسين توم لل10 كيلوات بانجان. 800 جرام جوز، انتي حرة كيف بتحبي تحطي اقل اكتر، انتي على راحتك. بطلوا ينزلوا التومات، بطلوا ينزلوا، وانا رح صور. نزلنا بهالشكل الفليفلة وحركناهم مع بعض، ما حطيت ملح ابدا، حركتهم. شوفوا لي هالمنظر، يا سلام على طاق ملح الفليفلة. ليش ما بدي اياها تملح؟ واخيرا بلشنا بالحشي. في ناس بحبوا يحشوها يعني حشي كتير، وفي ناس بتحب أقل من الوسط، وفي ناس وسط. أنا حشيت وسط، هذا الحشي النظامي اللي ما عليه كلام أبدا. ولا تقولوا لي لبست كفوف وما لبست كفوف يا جماعة، ما بحب. أنا برجع بذكر أني أنا ما بحب التقلد، أنا هذا الشغل لبيتي وإيدي أنظف من 1000 كف أكيد. كل ست بيت أكيد ببيتها بتطبخ هيك، وأنا مثل ما ببيتي عم صور. ومشان الشكل بيعطي جمالية أكتر بالمطربين، منحط خاصرة الفليفلة المحشية على المظهر الخارجي، يعني جوا الجام. هيك خلصت الحشي تماما. تعرفوا ليش أنا ما حطيت المطربين أول بأول؟ خيفة من إنه يزيد عندي حشوة، ووين نروح فيها؟ برجع بكمل حشي وبزيد أكتر من اللي كان. وهيك بلشنا نصفهم بالمطربين، وطلعت الحشوة نظامية لا زيادة ولا ناقص، مثل ما شفتوا أول بانجانة بآخر بانجانة. صفيناهم بالثلاث مطربانات بهالشكل. وعلى فكرة كتير مهم انكم تجيبوا المطربان بلور مو بلاستيك. هلا بتقولي ليش مو بلاستيك؟ البلاستيك بيبقى حامي. تمام. وهلا رح صب الزيت عليهم. في ناس كتير سألوني إنه زيت نباتي بصير. يا جماعة اللي بده ياكل لقمة طيبة أكيد رح يحط زيت حلو، واللي ما عنده استطاعة ما بيقدر يحط فيه يخلطه. تمام. وهلأ هيك المراحل الأخيرة رح أعيفهم 2-3 كمان، وحط تحتهم شي بحيث إذا فار البانجان ما يفور على الأرض ويكب. وما رح أغطيهم بعد ما بصبوا الزيت، ما تغطوهم أبدا. حطوا شي بس غطا مشان يسكر التم، ما يدخل شي، فقط لا غير، بس لا تضغطوهم أبدا. وهيك عبيناهن. هلا بتقولوا لي ليش انه ما نضغطهم؟ لانه البانجان ما هو مجفف تماما من الماء، البانجان مجرد مسلوق سلق ومصفي، يعني الا يكون فيه بقايا مي، وهالبقايا مي هي اللي بتعمل فقاعات بالزيت وبتخليه يفور ويكب. اظن الشرح كتير هيك ممتاز، ان شاء الله يكون عجبكم الشرح. حكيت كتير وما حذفت ولا صوت. حلوة العفوية بكل الاحوال، وإن شاء الله ما أكون نسيت شي بالشرح. وإذا عندكم أي سؤال اكتبوا لي بالتعليقات. هلأ هيك خلص رح أعيفهم 2-3 لحتى يفور الزيت. في عندي مطربين من الوجبة اللي قبلها صار له 3-4 أيام. هلأ رح أضغطه، خلص فوران، وهيك الشغل تمام. وهلأ باي باي حبايبي، انتظروني مع فيديو جديد. بحبكم كتير كتير.